السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحة؟ معكم ابراهيم مهاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو التتمه ديال البارتي ديال الكريتير دو كونفيرجونس بور لي فونكسيون بوزيتيف، واللي هي البارتي اللي هي الكريتير ديكيفالونس. tout d'abord on va commencer par une proposition de critères d'équivalence اللي هي proposition. هاد البروبوزيسيون اللي غادي نستعملو في هاد لو كريتير. toujours on a f et g sont des fonctions positives كما كاين في العنوان. مزيان. قلنا si f et g sont équivalentes au point, par exemple au point B. مثلا خدامين في واحد الانترفال A B ياك. لو بروبليم سي دون B، يعني المشكل كاين في B. الا عاودنا في B كنلقاو مثلا كنلقاو واحد المشكل يعني خصنا نحلوه الا كان وكان كنديسكوتيو ليكا. مزيان. غادي تشوفوا من بعد شنو هو البروبليم اون بي. مثلا قال لك si f et g sont équivalentes au point B, alors quoi, l'intégrale sur AB de f, par exemple dt dt, et l'intégrale de AB de g de t dt sont quoi? Sont de même nature. يعني إلا كانوا هاد les fonctions f ou g sont de même nature، يعني l'intégrale de f de t ou là sont équivalentes au point B، alors l'intégrale de f de t dt et l'intégrale de g de t dt sont de même nature. C'est-à-dire quoi؟ يعني إلا كانت f و g sont équivalentes، alors إلا كان هاد l'intégrale de g diverge، donc هذا diverge، وإلا كان هذا converge donc converge، اولا الا كانت هذه كونفيرج هذه كونفيرج ديفيرج يعني كيكون عندهم ميم ناتور. كونفيرج ديفيرج. مزيان. pour le comprendre il faut faire un exemple باش تفهموا مزيان. exemple l'exemple فاش كتفهم مزيان المعنى ديال البروبوزيسيون. قلنا واحد l'intégral i تيغال à l'intégrale de 0 à 1 de sinus de racine de 1 moins x au carré sur 1 moins x au carré دي x. كنتمنى يبان لكم. racine de 1 moins هاد الخضر ما كيبانش مزيان مي سي با دو بروبليم. 1 moins x au carré. مزيان. هنا الاخوان كما قلت لكم هنا بروبليم توجور اون بي. داكشي علاش درنا هنا مثلا هنا البروبليم اون بي. داكشي علاش درنا لانترفال اوفير دون بي. هنا البروبليم الا كتلاحظوا كيفاش كنعرفوا البروبليم واش 0 ولا 1. الا عاودت هنا بزيرو ما كاين حتى مشكل كمثال، ما غاديش يشكل لنا مشكل. ولكن الا عوضنا ب1 واحد ناقص واحد فورم ديتيرميني يعني عند غير شكل غير محدد ولا انديتيرميني. مزيان. يعني هنا كاين بروبليم اون كوا بروبليم اون 1 يعني بروبليم اون واحد فاش كاين المشكل هنا. مزيان. اما من زيرو ما معناش ما كيشكلش لنا مشكل. بالنسبه للكريتير ديكيفالونس ها كيفاش كنخدموها ولا كيفاش كنطبقوها في الفيديو اللي قبل كنصحكم تفرجوا فيه اللي هو كريتير دو كومباريزون. يعني كنديروا المقارنه تقدير. هنا كريتير ديكيفالونس هاد الطريقه ديالها قلنا باش نبينوا بلا هاد لانتيغرال اي كونفيرج ولا ديفيرج. قلنا سينيس دو اكس ايكيفالون اولا ايكيفو ا اكس او بوين زيرو. فهمتوا هاد الشيء اللي درت هنا؟ بمعنى الا حسبت الصوره ديال زيرو سينيس دو زيرو شحال كيساوي لينا سينيس دو زيرو. ياك شوف سينيس دو زيرو ايكال زيرو. بحال الا قلتي لا ليميت لوغس اكس طونفير زيرو دو اكس يعني سينيس دو زيرو شحال زيرو. و لا ليميت لوغس اكس طونفير اكس دو اكس شحال زيرو. يعني هادي في لو بوان زيرو و اكس في لو بوان زيرو راه دو ميم يعني كيتساويو ايكيفالون. ايكيفو هي بحال الا قلتي كتساوى. داكشي علاش درنا سينيس دو اكس ايكيفالون ا اكس او بوان زيرو. مزيان. دونك
Donc quoi? Sinus de racine de 1 moins x au carré équivalent à racine de 1 moins x au carré. Mais فاش من point au point 1. علاش؟ عاود ليا ب 1 هنا، 1 ناقص 1 0. racine de 0 égale à 0. مزيان. عاود ليا بواحد هنا، 1 ناقص 1 0. سينوس دو 0 هذا كامل كيساوي لنا 0 سينوس دو 0 0 بحال هادي نيت، وهادي عطات لينا 0 يعني 0 يقال 0 راه بحال بحال يعني ايكيفالون بوان 1 ماشي 0. مزيان. دونك اولا الوغ كنتمنى تفهموا هادشي اللي درت هنا. الوغ السينوس دابا بحال الا قلتي درنا واحد التأطير لهاد الشيء. دابا هادي خرجناها، خصنا دابا نقسمو على 1 موان اكس او كاري، يعني السينوس دو racine de 1 moins x au carré sur 1 moins x au carré équivalent au point 1 نيت. بحال الا قلت غير قسمنا على 1 moins x au carré 1 moins x au carré. مزيان. وهادي شحال غتعطينا الاخوان؟ بحال الا قلتي x اولا racine de x sur x اللي هي غتعطينا racine de x sur racine de x fois racine de x ياك. غادي تبقى لينا 1 sur racine de x. مزيان. نفس الشيء هنا. هنا غادي تعطينا، نمشي معكم دقة دقة باش تفهموا مزيان. هادي راه racine de x 1 moins x au carré fois racine de 1 moins x au carré اللي هي هكا. شحال غادي تعطينا؟ 1 sur racine de 1 moins x au carré. مزيان. ونزيدكم مازال اولا نديرو دونك sinus de racine de 1 moins x au carré sur 1 moins x au carré équivalent au point 1 combien? 1 sur racine de 1 moins x au carré. كما كتلاحظوا هذه راه ممكن نفرقوها لانه هذه متطابقه مع ليدونتيتي روماركابل نيميرو 1 اللي هي 1 sur racine de plus x fois racine de 1 moins x، لان هذه 1 moins x au carré هي 1 plus x fois 1 moins x. مزيان. كنتمنى تفهموا. والصراحه هذا الشيء سهل يعني ما فيهش شي حاجه اللي صعيبه اولا اللي معقده. وكما كتلاحظ الاخوان هذه راه ايكيفالون او بوين 1. شوف اش غندير هنا 1 sur racine de 2 fois 1 sur racine de 1 moins x. بحال الا قلتي جيت نيشان توجور لو بروبليم او 1 جيت نيشان هذه ما فيهاش حتى شي مشكل، يعني بامكان لينا نحسبوا لانتيغرال ديالها ولا نعوضو ديريكت ب 1 وراه ايكيفالون. فهمتي اولا فهمتوا؟ شوف عندك racine 1 sur racine de 1 plus x fois 1 moins x ياك. قلت équivalent à dire que racine de quoi? Racine de 2 fois racine de 1 moins x. بحال الا قلت لك la limite lorsque x tend vers 1 de 1 sur racine de 1 plus x fois racine de 1 moins x راه هي نيت la limite lorsque x tend vers 1 de 1 sur racine de 1 plus x fois la limite de 1 sur racine de 1 moins x. هنا 1 وهذه راه tend vers racine de 2 1 sur racine de 2 وكتبقى لينا la limite lorsque x tend vers 1 de 1 sur racine de 1 moins x. مزيان. يعني راه هي هذه نيت يعني 1 sur racine de 2 équivalent بحال الا قلتي راه هذه صافي راه عوضناها باش نرجعوا واحد الغيه لواحد العدد صافي عوضناها ديريكت racine de 1 sur racine de 2 فوا هذه كتبقى لينا ديما هذه الى اخره. كنتمنى تفهموا. من بعد اش غادي نديرو؟ هذه راه هي 1 sur racine de 2 fois 1 sur 1 moins x le tout 1 demi. الغاسين هي 1 على 2. مزيان. قلنا شوف اولا في الاخر شنو لقينا بلا انه sinus de racine de 1 moins x au carré sur 1 moins x au carré équivalent au point 1 de 1 racine de 2 fois 1 sur 1 moins x le tout 1 demi. مزيان. دابا استسمح ناخذ واحد الفي. شوف هنا قلنا بلي انه الا كانت هذه كونفيرج يعني هاد لانتيغرال كونفيرج
وإلا كان هذا ديفيرج يعني ديفيرج. هذه هي مثلا بحال إلا قلتي هذه هي لا فونكسيون اف وهذه هي لا فونكسيون جي. حنا هاد لا فونكسيون اف ما عرفناش كيفاش غادي نكالكوليوها، واستخرجنا بلا انها ايكيفالون هاد لا فونكسيون او بوين 1. يعني هاد لا فونكسيون كتبان لينا شويه سهله، يعني سهله، وصلنا لواحد لا فونكسيون اللي هي تري فاسيل وديجا خدمنا بحال هاد دي زيكزامبل. يعني بامكان لينا نحسبوا الانتيغرال ديالها وشنو، اولا نستعملوا واحد الخاصيه اللي كنا استعملناها في دي زيكزارسيس اللي فاتوا، وغادي نحددوا لا ناتيغ ديالها واش كونفيرج ولا ديفيرج. اون فوا كانت كونفيرج يعني اف كونفيرج، ديفيرج اف ديفيرج. مزيان. On a l'intégrale de 0 à 1 de 1 racine de 2 fois 1 sur يعني ديال g، أنا غير سميتها g، de 1 moins x 1 demi dx égale 1 sur racine de 2 fois غنستخرجو هاد 1 sur racine de 2 de 1 sur 1 moins x 1 demi 0 à 1 dx ياك. وشوفوا كما قلت لكم راه واحد هاد الانتيغرال دابا باش كيشبهكم اولا فين ديجا شفتوا بحال هاد الانتيغرال هذا بحال هاد الفورم البروبليمون 1 ها 1 كاينه هنا موان اكس. كما قلت لكم هاد الخاصيه اللي كنا استنتجنا في واحد ليكزيرسيس اللي هي لوكا جينيرال. l'intégral de AB sur 1 BB شوفوا 1 1 moins T اولا moins X à la puissance alpha à la puissance 1 demi est convergente. إمتى كتكون converge si seulement si alpha strictement 1 1 عفوا alpha inférieur strictement à 1. وهنا الفا شحال كتساوي لنا 1 دومي، واش 1 على 2 اصغر قطعه من 1 فري، يعني هاد الانتيغرال يكونفيرج. و1 على 2 يعني شنو هي كونفيرج، يعني الانتيغرال يفيني، يعني كيساوي واحد لا فالور الفا مثلا ولا بيتا، يعني واحد الغيال. الا ضربنا الغيال في الغيال يعني كيبقى ديما فيني. مزيان. دونك كوا دونك l'intégral de 0 à 1 de 1 sur racine de 2 1 moins x 1 demi dx et quoi, il converge. ياك il converge. مثلا تقول لك alpha égale 1 demi ce qui est inférieur strictement à 1. donc alors d'après شوف غادي تقول ليه اش من كريتير استعملت، اش من طريقه استعملتها له d'après لو كريتير d'équivalence ياك. on a l'intégrale de 0 à 1 de sinus de racine de 1 moins x au carré sur 1 moins x au carré dx et converge. مزيان. ليسونسيال هو اولا داكشي اللي نيسيسير في هاد لي كريتير هو ماشي تحسب ليا لانتيغرال كومبيان تيغال، لا، وهو تحدد ليها ولا تبين ليه بلي هاد لانتيغرال فيني اولا ني با فيني افيك لي كريتير، يعني تستعمل لي كريتير ديال اللي قريتو في الكل اللي هما هادو نيت. ومن بعد اش غتقول ليه واش كونفيرج ولا كان كونفيرج وكان ديفيرج. مزيان. اذا كان معكم ابراهيم امها، ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب الا كان اول مره تتفرجوا في الفيديو، وما تنساوش ديروا لايك وشي كومونتير جويل، والسلام عليكم بالتوفيق.